السلام عليكم، مرحبا بكم بقناه مطبخ قمر. اليوم جبت لكم طريقه تاع لي فولوفون. نبداو على بركه الله. هنايا عندي لاباط فيتي، كنت سبقت وسيتها الفيديو وراكم تيبوا الفيديو تاعها تحت صندوق الوصف. عندي هنايا صفر بيض معها واحد هكذا اون بيسيت سال، يعني قرصه ملح. وعندي هنايا بياض البيض هكذا معاه قرصه تاع الملح باش يتنحى الريحه تاع البيض هكذا. وهنا عندي طابع اللي نقطع به هذو لي فولوفون والفرينه نحتاج. ونحط قدامي سنيوه اللي وسيتها هكذا بشويه ماء. انا دائما ندير هذه على طريقتي، وسيت فوق سنيوه بابي كويسون، بصح في السنيوه وسيت غير هكذا شويه ماء. نبداو بسم الله. نحل لاباط فيتي تاعي، كنت حضرتها وخليتها تبرد مليح. نشغل شويه هكذا فرينه باش ما تلصقليش العجينه هكذا. هنا دائما كي تواسيو لاباط فيتي تاعكم دائما خليوها تريح باش تبداو تستعملوها هكذا. بسم الله نحلها. حليت العجينه تاعي راكم تشوفوا فيها، ما ديروها رقيقه ما تخليوها خشينه. نحكم القطعه نقطعهم كاع هكذا ونسيهم ديريكتومون بالسنيوه تاعي. هنا بعد ما تكملوا تقطعوا العجينه مازال لي نزيد نقطع، ماشي تلموها هكذا، نسيوها هكذا خاطر راهي تفسد لكم الفيتاج تاعها هكذا وهكذا. نحاول دوك نحل العجينه تاعي ونقطعهم كاع بشكل واحد ونعاود نتلاقى بكم ان شاء الله. هنا بعد ما كملت قطعت العجينه تاعي، نحكم هذيك الوحده اللي حطيتها في سنيوه. تبعوا معايا هكذا. درك واش نواسيلها هكذا بياض البيض، بصح ما نواسيلهاش كامل، نواسيها غير هكذا عجنب هكذا. نواسيلها بياض البيض هكذا باش تلصق معنا الاخرى. نواسيل هكذا بياض البيض. نحكم العجينه تاعي هكذا، نحكم القطعه اللي تكون صغيره عليها هكذا. نقطعها، نحاول نقطعها في الوسط، نحاول نقطعها هكذا غير في الوسط هكذا هكذا. ونواسيها فوق الاخرى هكذا هكذا. هذا هو الشكل تاعها، هذا هو الشكل تاع لي فولوفون. نزيد لكم وحده. بعد ما كملت شكلتهم دروك نطريهم بصفر البيض اللي قلت لكم وسيتلو شويه تاع الملح هكذا. وحاولوا هذا الصفر تاع البيض ما نحطوش كاع الجناب، نديرو غير هكذا من الفوق، غير هكذا بالعقل، خاطر لو كان يتيح الجناب راه ما يعاونش لاباط تاعنا تطلع. غير هكذا غير من الفوق ها، غير هكذا نحاولوا نديرو غير بالعقل هكذا، غير هكذا من الفوق. بواسطه الفرشيطه نحكم ونثقب لي في الوسط باش كي تطلع لنا الفولوفون الوسط ما يطلعش معاه هكذا. نحاول نثقب بالفرشيطه غير هكذا. هنا في الوسط ولا طاح لكم صفر البيض ماشي مشكل، نثقبهم هكذا. ونقول لكم على السر الناجح تاع لي فولوفون. نتوما الا هاد الفولوفون واسيتوهم في زمان الشتاء ما عندكم حاجه غير تقطعوهم وتكملوهم تزينوهم هكذا بالصفر البيض، وما تنساوش تثقبوهم هكذا بالفرشيطه في الوسط. دخلوهم على 200 درجه، دخلوهم يطيبوا. ولا كنتو في زمان الصيف لا كي تكملوا هذه المرحله
قبل ما تطلوهم صفر بيض حطوهم في الثلاجه او في كونجيلاتور. لازم يريحوا نص ساعه، ولا كانوا في الثلاجه واسيوهم ساعه يريحوا. لازم يشدوا روحهم مليح باش تدخلوهم الفوغ. ولا في زمان الشتاء ما عندكم حاجه كيما ديروهم كيما دخلوهم للفوغ. هذه ما بين نصائح والنجاح تاع لي فولوفون. انا نكمل نطليهم بالصفر البيض ونثقبهم بالفرشيطه. الفوغ تاعي راه شاعل على 200 درجه وندخلهم يطيبوا. وبعد ما يطيبوا لي يوجدوا لي راني نعاود نولي لكم ان شاء الله. وهذو اللي قطعتهم ما كي نحي هادو نطيبهم، هادو خاطر نحتاجهم في التزيين. بعد ما طابوا معايا لي فولوفون شدوا لي 25 دقيقه في الفوغ. في الاول وسيتها على 200 درجه، ولاش طلعوا بداو يحمروا شويه نقصت لهم وسيتهم على 180 درجه. على بالكم لاباط فيتي لازم طيب مليح، ملازمش كي تاكلوها تكون خضره لداخل. في الاول كي تشوفوها طلعت نقصوا لها وسيوها على 180 درجه. وكي تدخلوا لاباط فيتي تاعكم ما تحلوش عليها الفوغ، لازم حتى طيب كامل باش تخرجوها من الفوغ. ما تحلوش عليها الباب، خاطر كي تحلوا عليها الباب راكم ما تخليوهاش ساعات تطلع. خليوها طيب في غرده وتديها هاد اللون. نتمنى ان شاء الله يكون ديتو كاع نصائح اللي قلت لكم تاع لي فولوفون، ونوري لكم وحده باش تشوفوها كي شتي. شوفوها كي شتي الله يبارك طالعه وطيب هكذا. لازم الفولوفون يطيب هكذا. اليوم درت لكم هذه الطريقه تاع لي فولوفون، وفي فيديو اخر ان شاء الله نوري لكم كيفاش نحشيو لي فولوفون تاعنا. كاين عده طرق تاع لي فولوفون. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ولا عجبكم عليكم غادي تواسيو الجام وشاركوا في القناه ليوصلكم جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.